راهنت شكثر لجلك قلت ما يخون، قلت صويحبي وما يبز بالماعون. هذا الاخ الصاحب هذا روح الروح، ما ظن يدق وياي دق الدون. انا الكل عاندتهم وطلعت غلطان، ودق دقة غدر روح نظر العيون. وانا اللي غليته واللي خليته هيك يصير، كل شت نفخه زايد غدا مو مرهون. اش ما تنفخ غروره يزيد ويأذيك، ويشعر نفسه قمة وملك هذا الكون. لذلك احذر تريث بالهدى بممشاك، لا تراهن وتخسر كلها نفس اللون، لا تراهن وتخسر كلها نفس اللون.